أنا قاع المدينة، أنا قاع المدينة وملجم الأبطال. أنا من عندي كلها وصفح وأقرأ، أمن مظفر لحد السد أروح وياك، شارع شارع أنا وياك نفتر، وأقول لك هذا بيت فلان كان هنا، هذا الما قبل نسوان تتعرى، وأقول لك هذا بيت فلان كان هنا، هذا الما قبل نسوان تتعرى، وأقول لك هذا بيت الله يرحمه فلان، هذا اللي من سبوكم تفقته بصدره. أنا قاع المدينة ومنجم الأبطال، أنا من عندي كلها وصفح وأقرأ، من مظفر لحد السد أروح وياك، شارع شارع أنا وياك نفتر، أقول لك هذا بيت فلان كان هنا، هذا الما قبل نسوان تتعرى، وأقول لك هذا بيت الله يرحمه فلان، هذا اللي من سبوكم تفقته بصدره، وأقول لك هذا بيت الله يذكره بخير، سافر من ورا مثالك طلع برا، وأقول لك هذا بيت الله يذكره بخير، سافر من ورا مثالك طلع برا. وش احكي لك بعد؟ ببيوت اهلنا شيوخ الما يشبع حن ما توصل مره. انا السيد الصدر أطانه اسمه وراح، اسم بريحة اهل البيت والعترة، ما لاقي على واحد رادوا يرهموه وميلوا قله ويا وجوهنا السمرة. شحكي لك بعد؟ ببيوت اهلنا شيوخ الما يشبع حين ما توصل مره. انا السيد الصدر أطانه اسمه وراح، اسم بي ريحة اهل البيت والعترة، ما لاقي على واحد رادوا يرهموه وميلوا قله ويا وجوهنا السمرة. ابوي اذكر قبل، ابوي اذكر قبل لما يسب هدام يرجع ليل الله مشودر بظهره، ابوي اذكر قبل لما يسب هدام يرجع ليل الله مشودر بظهره، ويرد بثاني يوم ويسبه ما يشيلوه، علي يحط ايده فوق اللي يوصل يسطره. انا ابن الذبة تشكليت على التابوت، انا ابن العدة موت وما لزم خصره، انا ابن المن يدق جفوفه جر اقسام، انا ابن الما تكشخ بيها يم ظهره، انا ابن اللي ركبها وعمره الف خيال، انا ابن الرجفة تمنع نانه كل مهره، انا ابن الدق صدر من نشفه والاهوار، وطلع بوصاف تفقه ودرقة الغتره، طلع بوصاف تفقه ودرقة الغتره، ودرقة الغتره. للشاعر علي نجم، الهندسة الصوتية سليم العبودي. تم التسجيل في استوديو الفن بإدارة نور الدين العبودي. موبايل 0771 000 3435.